بسم الله الرحمن الرحيم. كل شاب في مقتبل حياته قد يكون عنده شيء من المعاصي التي تسيطر عليه، ولكن الدافع من وراء ذلك إنما هو البعد عن كتاب الله وعن سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن كيف الخلاص من هذه الأشياء التي يعاني منها الشاب؟ إذا صدقت نيتك حال الله عز وجل بينك وبين معاصيه، كما حدث مع الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. فهيا بنا ننظر كيف حدث ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فعمر بن الخطاب قبل إسلامه كما حدث عن نفسه كان يشرب الخمر وكان يعبد الأصنام وكان يبغض الإسلام والمسلمين، حتى إنه هم بقتل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن حال الله عز وجل بينه وبين هذه الجريمة التي كاد أن يفعلها. فيروي هو عن بداية إسلامه أنه حمل سيفه وقصد أن يقتل النبي صلى الله عليه وآله وسلم قصاصا لخاله أبي جهل، لأن أبا جهل قد أساء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوما عند الكعبة فسبه وشتمه، ثم ولى النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. فلما عرف بذلك حمزة ابن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم جاء إلى الكعبة وضرب أبا جهل بسيفه حتى سال الدم من وجهه، وقال: أتسب محمدا وأنا على دينه؟ وهنا أيضا غضب عمر بن الخطاب الذي لم يكن قد أسلم بعد، وأراد أن ينتقم لخاله أبي جهل، فحمل سيفه وأراد أن يخرج لقتل النبي صلى الله عليه وسلم أينما كان. وبينما هو يسير لقيه شخص اسمه نعيم بن عبد الله، فقال له: إلى أين يا عمر؟ قال: أقتل محمدا. قال له: والله يا عمر لقد غرتك نفسك، ارجع إلى بيتك فانظر، لقد أسلم ابن عمك سعيد ابن زيد وأختك فاطمة بنت الخطاب. فرجع عمر إلى بيت أخته فاطمة، وقبل أن يطرق البيت سمع هينمة، والهينمة تعني الترتيل، يعني مثل ترتيل القرآن الكريم. ثم بعد ذلك طرق الباب ففتحت أخته، وبعد ذلك بدأ عمر يتعامل مع أخته بغلظة، وسأل: ما تلك الهينمة التي كنت أسمعها؟ قالت: ما ها هنا شيئا. فقال: لقد سمعت هينمة قبل أن أدخل إلى هذا البيت. فرفضت أخته أن تقول له شيئا، ثم بعد ذلك لم يجد عمر بدا إلا أنه ضرب سعيد بن زيد وقال له: أخبرني، هل صبأتما وتابعتما محمدا؟ وعندما لطم عمر سعيد بن زيد تدخلت أخته فاطمة لتحجز بينه وبين زوجها، لكن عمر بن الخطاب لطم أخته لطمة شديدة حتى سال الدم من وجهها. فلما سال الدم من وجهها قالت: يا عمر والله لقد أسلمنا وتابعنا محمدا فاقض ما أنت قاض. وهنا الله سبحانه وتعالى أراد بعمر الهداية وقذف نور الإيمان في قلبه، فقال: أريد أن أقرأ ما كنتما تقرآن. فقالت له فاطمة: إنا نخشى عليك أن تفعل شيئا في كتاب الله وهو مقدس وهو مطهر. فأقسم لها بآلهته أنه لا يفعل شيئا يمسها ولا يحقر منها أبدا. وهنا قالت له فاطمة: اعلم أنك مشرك، وهذا القرآن لا يمسه إلا المطهرون،
فاذهب واغتسل ثم تأتي أحضر لك الصحيفة. فامتثل عمر فذهب واغتسل، ثم جاء مرة أخرى وأعطته فاطمة الصحيفة، فقرأ فيها من أول سورة طه: بسم الله الرحمن الرحيم، طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. فقال عمر: ما أحسن هذا الكلام. فقالت له فاطمة: إنه كلام الله عز وجل. وهنا خرج خباب بن الأرت، وكان قد اختبأ عندما سمع صوت عمر، وقال: يا عمر، والله إني لأرجو أن تكون قد أصابتك دعوة النبي صلى الله عليه وسلم، فإني سمعته يقول: اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين إليك، أبي الحكم عمرو بن هشام أو عمر بن الخطاب. وهنا حال الله سبحانه وتعالى بين قلب عمر وبين المعصية التي أراد أن يرتكبها في حق النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهي قتله. وهذا مصداقا لقوله تعالى: واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. وبدأ عمر يسأل: دلاني على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن يسأل عن رسول الله لا ليقتله، وإنما ليعلن إسلامه وإيمانه بالله ورسوله. فلما أدلاه على بيت النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان يمكث فيه مع الصحابة عند الصفا، ذهب إلى هناك، فلما طرق الباب ورآه أحد الصحابة فزع، فقال حمزة: إن جاء بخير بذلنا له ذاك، وإن جاء بشر قتلناه بسيفه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: على رسلك يا حمزة. ثم خرج إلى عمر وأخذ بتلابيبه وتلابيب ردائه وجذبه جذبا شديدا، وقال له: إلى متى يا عمر؟ والله إني لأخشى أن تنزل عليك قارعة من السماء. فقال: يا رسول الله، جئت لأشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وأؤمن بالله وبك وبما أنزل عليك. فكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكبر الصحابة الكرام. بهذا أصبح عمر مسلما وصدقت نيته، فحال الله سبحانه وتعالى بين قلبه وبين المعصية التي كان يريد أن يرتكبها. وهذا حال كل إنسان وحال كل شاب يفعل معصية، فهو إذا صدقت نيته حال الله سبحانه وتعالى بينه وبين المعصية. عمر الذي كان يفعل تلك الأشياء بعد إسلامه يقول عنه عبد الله بن مسعود: ما زلنا أعزة منذ أن أسلم عمر. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول لعمر بن الخطاب: إيها يا ابن الخطاب، والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك. الشيطان يهرب من عمر. لماذا؟ لأنه صدقت نيته وصدقت عبادته وأخلص فيها لله سبحانه وتعالى، فنال تلك المنزلة واستحق أن يقول فيه ابن مسعود قولته: كان إسلام عمر فتحا، وهجرته نصرا، وخلافته رحمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بسيرة هؤلاء الصحابة الأجلاء، وهو نعم المولى ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.